السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم شريف أشرف من إنجليزي بالعربي. والنهاردة إن شاء الله ناخد شابتر 14 بعنوان The End of the Mystery. شابتر 14 من قصة أوليفر تويست. طبعا خدنا في شابتر 13 لما أوليفر تويست أو مستر براون لو جاب مونكس اللي هو طلع في الآخر أخو أوليفر تويست من الأب، واللي كان بيعمل كل ده عشان أوليفر تويست ما يعرفش حقيقته أو ما يعرفش أصله، ويطالب بحقه في الميراث من أبوه. وكمان عرفنا إن فيجن اتقبض عليه، وبيل سايكس قتل نانسي طبعا زي ما عرفنا، وهرب وراح استخبى في بيت كده مهجور على شاطئ نهر التايمز. لما البوليس راح لهم وحاول يهرب، الحبل اتلف حوالين رقبته ومات مشنوق. الكلب بتاعه كمان حاول ان هو ينط وراه عشان ينقذه، ولكنه نزل على الصخور ومات. وطبعا زي ما عرفنا برضو ان مستر براون لو جاب مانكس ده وواجهه بكل اللي هو عرفه، ومانكس انهار قدامه ووعده خلاص ان هو هيمضيله على الاوراق اللازمه لتنازله عن حق اوليفر تويست من ميراث ابوه. فبقولك the next day Oliver traveled with Mr. Brownlow, Dr. Lisburn, Mrs. Maylie and Rose back to his birthplace. تاني يوم بقى أوليفر سافر مع مستر براونلو ودكتور ليسبرن وميسيس مايلي وروز كمان، راحوا للمكان اللي اتولد وتربى فيه، اللي هو الورك هاوس أو الملجأ اللي كان عايش فيه. He had been told a little of his history and knew that there would be more explanations at the end of this journey. كانوا قالوا له بعض الحاجات كده عن تاريخه، بقى انت ابوك فلان ومامتك فلانة، وحكوا له بعض الحاجات، وقالوا له كمان لما نوصل هناك في المكان اللي انت اتولدت فيه هتعرف اكتر وكل حاجة هتوضح قدامك. He was anxious and uncertain, wondering what he would hear. كان طبعا قلقان جدا ومش متأكد ايه اللي ممكن، وبيتساءل يا ترى ايه اللي هيحصل هناك، ويا ترى هعرف ايه اكتر عن تاريخي وعن ابويا وامي. طبعا واحد زي ما احنا عارفين اتولد وعاش وتربى وان هو يتيم ملوش لا اب ولا ام، فجأة يطلع له عيلة ويطلع له ميراث ويطلع له كلام من ده، فطبعا دي حاجة مفاجأة جدا بالنسبة له يعني. But towards the end of the journey he began to recognize familiar places and in great excitement pointed them out to Rose. بس هو ما كانش عارف كمان هم رايحين فين. بس طبعا في نهاية الرحلة يعني بعد ما وصل المكان اللي اتولد فيه، بدأ يتعرف على الأماكن اللي هو طبعا بلد اتربى فيها، فأكيد عارف الأماكن بتاعتها، عارف إن هو رجع تاني يعني المكان اللي اتولد فيه، وبدأ يحكي بحماسة كبيرة جدا لروز عن كل الأماكن ويشاور لها عليهم، ده كذا وده كذا وده كذا كده يعني. There was the path he had taken when he had run away. وكمان وصلوا للطريق اللي مشى فيه وهو بيهرب من محل الحانوت اللي كان شغال فيه زي ما احنا عارفين. There across the fields was the baby farm. وفي عبر الحقول كده كان البيبي فارم دي اللي هي الملجأ، بس اللي بيتربى فيه بقى الأولاد اللي لسه مولودين، لسه صغيرين، بعد ما بيكبروا شوية بيودوهم بقى الورك هاوس. بيقول لك then as they drove into the town. وبعد ما وصلوا المدينة، كل ده طبعا هم راكبين العربية لسه، وقعد يشاور لها بقى على الأماكن اللي عاش فيها وتربى فيها وشافها يعني. فبعد ما وصل المدينة he saw the house of Mr. Sowerberry the undertaker. بعد ما وصل المدينة شاف بيت مستر ساوربري الحانوتي اللي كان شغال معاه and the workhouse that had been his prison. وكمان شاف الملجأ اللي كان بالنسبة له سجن. They stopped at the biggest hotel in the town and went into their rooms. وقفوا عند أكبر فندق موجود في المدينة وكل واحد طلع على أوضته. During dinner أثناء العشاء بقى Mr. Brownlow stayed in a separate room. مستر براونلو كان قاعد في أوضة لوحده منفصل عن الباقي and the older members of the group went in and out with serious faces. والناس الكبار بتوع القعدة دي أو بتوع المجموعة دي اللي هو طبعا مستر براونلو ودكتور لوسبرن وميسيس ميلي، دول اللي هم الكبار اللي كانوا معاهم يعني، بدأوا يطلعوا ويخشوا كذا مرة الأوض كده مع بأوجه أو بوشوش جادة شوية إن هو في موضوع مهم أو موضوع خطير. طبعا أوليفر طفل فمش مدرك ومش فاهم هما بيعملوا إيه. ميسيس ميلي came back with her eyes red from crying. ميسيس ميلي رجعت بعدها بشوية وعينيها حمرا من كتر العياط. All this made Rose and Oliver, who hadn't been told any new secrets, very nervous and uncomfortable. طبعا دي حاجة خلت روز وأوليفر اللي هم لحد دلوقتي ما يعرفوش كتير عن الأسرار اللي اتكشفت كلها فجأة دي، كانوا طبعا هم الاتنين متوترين جدا ومش مستريحين، حاسين إن في حاجة غريبة ومش فاهمين إيه اللي بيحصل. At 9 o'clock الساعة 9 بالظبط دكتور ليسبرن and Mr. Brownlow brought monks into the room.
مستر دكتور لوسبرن ودكتور مستر براونلو جابوا مونكس الأوضة اللي كان قاعد فيها أوليفر وروز. Oliver was very surprised. This was the same man he had bumped into once outside a pub. أوليفر اتعرف عليه واتفاجئ جدا لما شافه. قال هو ده نفس الراجل اللي أنا خبطت فيه في مرة قدام الحانة. لو احنا فاكرين لما كانت ميسيس ميلي بعتته يبعت جواب لدكتور ليسبرن لما كانت روز عيانة، وهو راجع فمعدي من قدام مطعم كده أو من قدام حانة خبط في الراجل ده. هو ده بقى ماكس اللي كان خبط فيه. And seen another time with Fagin looking in at him through the window of the country cottage. وشافه مرة تانية مع فيجن وهو بيبص عليه من الشباك بتاع الكوخ اللي كان موجود في القرية. Oliver was told that Monks was his half brother. قالوا بقى بعد كده مستر لوسبرن دكتور لوسبرن ومستر براونلو قالوا لأوليفر إن مونكس ده أخوه هاف براذر. طبعا قلنا زي أخ من الأب أو أخ من الأم يعني، بس هو في الحالة دي طبعا أخ من الأب. and the boy stared at him in shock and amazement. فالواد قعد يبحلق له جامد قوي وهو مصدوم ومتحير مش فاهم. Monks looked back at him with hatred. ومونكس بصله بكره، نظرة كره في عينه. We have the whole story here in these papers, said Mr. Brownlow. فمستر براونلو قال له القصة كاملة كلها بقى موجودة في الورق ده. Putting them on the table and all we need now is for you to sign them. قال له كل اللي احنا اتفقنا عليه، طبعا مستر براونلو بيكلم مونكس، كل اللي احنا متفقين عليه موجود في الورق ده. حطه قدامه على الترابيزة كده، قال له كل اللي مطلوب منك دلوقتي انك تمضي عليه. Monks and to tell Oliver what happened. تمضي على الورق اللي هو طبعا زي ما قلنا يتنازل لأوليفر عن حقه في الميراث الشرعي، وكمان تاني حاجة ويحكي لأوليفر كمان على كل حاجة حصلت. Monks started hesitantly. مونكس بدأ طبعا وهو متردد ان هو يحكي لأوليفر اخوه عن كل المصايب اللي عملها فيه، ومتردد ان هو يتنازل فجأة كده عن نصيب كبير جدا من التركة اللي ابوه كان سايبها له في لحظة راحت منه يعني. My father had arrived in Italy to collect the money he had inherited. فمونكس بدأ يحكي بقى، بيقول لك أبويا وصل إيطاليا عشان يجمع الفلوس أو يجيب الفلوس اللي هو ورثها. When suddenly he fell ill. فجأة تعب بعد ما راح إيطاليا. When he died ولما مات we found two papers in his desk. لقينا ورقتين على المكتب بتوعه. One was a letter to his girl. The other was a will. أول جواب كان أول ورقة كان الجواب للبنت اللي بيحبها، والتانية كانت وصية. will هنا معناها وصية. What was the letter? asked Mr. Brownlow. فمستر براونلو قال له طب الجواب كان فيه ايه؟ فمونكس رد عليه قال له it was written when he was ill. قال له الجواب ده اتكتب وهو تعبان. telling the girl how ashamed he was that she was pregnant. وهو بيحكي للبنت وبيقول لها ان هو زعلان جدا وخجول جدا، يعني حاسس بالخزي والعار لان هي حامل، زي ما قلنا ما كانوش لسه اتجوزوا يعني وكان خاطبها بس. He asked her not to remember him as a bad man but as someone who had made a mistake. وبيطلب من حبيبته كمان ان هي تتذكره مش ان هو راجل وحش وضحك عليها، لا ان هو حد كويس بس غلط غلطة. He reminded her of the day he had given her the locket and ring. وكمان بيفكرها باليوم اللي ادالها فيه اللوكت دي اللي قلنا قبل كده اللي كان خدها ورماها في البحر في النهر مستر مانكس، اللي خدها ورماها في البحر او رماها في النهر، عشان دي كانت الحاجة الوحيدة اللي تثبت نسب اوليفر تويست. دي كانت عبارة عن سلسلة كده اللي هي السلسلة بتاعت زمان اللي بتتفتح بيتحط فيها صور من جوه دي. فبيفكرها بقى باليوم اللي ادالها فيه السلسلة دي والخاتم. Oliver's tears fell fast as he listened to the story of his father. طبعا دموعه انهمرت جدا وهو بيستمع لقصة أبوه، لأن طبعا ما كانش يعرف أصلا مين أبوه ولا كلام من ده، فجأة لقى له أب ولقى له عيلة، فطبعا دي حاجة بتأثر جدا على نفسية أي طفل يعني. And what about the will? asked Mr. Brownlow. فمستر براونلو قال له طيب بالنسبة بقى للوصية. مانكس فضل قاعد ساكت شوية. مانكس was silent. متكلمش طبعا لأنه عارف ايه اللي هيحصل. قال له the will, continued Mr. Brownlow speaking for him. Was it the same spirit as the letter? قال له الوصية، طبعا مستر براونلو بيحفزه على الكلام يعني. طب والوصية هل كان فيها نفس الكلام أو نفس الروح اللي موجودة في الجواب ده، نفس الحب والعاطفة والكلام ده يعني؟ قال له he talked of the misery of his marriage to his wife. قال له مانكس بيقول له طبعا اتكلم عن مأساة زواجه
بمراته الأولانية زي ما قلنا إن هي كانت أكبر منه في السن وأهله أجبروه إن هو يتجوزها. and the evil character of you monks his only son. الشخصية الشريرة اللي فيك يا مانكس، ده مستر براونلو اللي بيكلم مانكس يعني. فبقول له مستر براونلو بيكلم مانكس بيقول له ايه، طبعا الوصية دي كان بيتكلم فيها عن التعاسة اللي كان عايشها مع والدتك اللي هي أم مانكس ده، والشر اللي فيك انت كمان يا مانكس. his only son ابنه الوحيد who had been brought up by your mother to hate him. الابن الوحيد اللي أمك ربتك إنك تطلع وانت بتكره أبوك. He left you and your mother an annual income of 800 الاي دي اللي هو الجنيه الاسترليني يعني. فبقول له هو ساب لكم annual يعني سنوي، قال له وصلك انت وامك بدخل سنوي قيمته 800 جنيه استرليني اللي هي عملة انجلترا لحد النهارده. The rest of his property he left to his girl Agnes and to their child. الباقي بقى باقي ثروته اتوصى بيها لمراته أجنس وابنهم اللي جاي. if it were born alive لو اتولد حي، لو فضل عايش يعني. and if it showed itself to be a good kind character لو ابنه ده طلع اتولد وفضل عايش يعني، ولو أثبت إن هو إنسان طيب وعطوف يعني. The money would only go to you monks as older son if the younger turned out to be as evil as you. الفلوس كلها هتجيلك انت يا مانكس، او انت اللي هتاخد الفلوس كلها لانك ابنه الكبير لو الصغير اتحول لشخص شرير زيك. بس يا مؤمن، وعرفنا كده ليه مانكس بقى كان دافع فلوس لفيجن عشان يحول اوليفر تويست للص زيه، وقال له انا مش عايزك تموته، مش عايزه يموت ومش عايزه يحصل له اي حاجه، انا عايزه يطلع شرير وعايزه يطلع عضو في العصابات. ليه بقى؟ لان الوصيه كانت بتقول ان لو الطفل اللي اتولد ده اللي هو اوليفر تويست طلع طيب ياخد هو بقيه الثروه كلها، لو طلع شرير زي مانكس الفلوس كلها هتروح لمانكس. فعشان كده مانكس كان كل اللي فكر فيه ان هو يخلي اوليفر تويست حد وحش، يخليه فرد في عصابه، يخليه اي حاجه وحشه يعني. My mother said monks burned this will. فمانكس بقى مكمل كلام، عمل له امي حرقت الوصيه دي and never sent the letter، وما بعتتش الجواب لاجنس اللي هي ام اوليفر تويست دي. The girl Agnes left her home in secret. أجنس سابت بيتها في السر so that her pregnancy wouldn't bring shame on her family، عشان الحمل اللي هي كانت فيه ده ما يجيبش العار لعيلتها. طبعا زمان كان في كده، دلوقتي حاليا يعني ايه مقضيها ما فيش مشكلة خالص. فأقول لك I swore to my mother when she was dying that if I ever found my half brother I would do him all the harm I could. فمونكس ابن الغلاوية بيقول لك وانا اقسمت لامي قبل ما تموت، وهي بتموت كمان بتطلع في الروح يعني، ان انا لو لقيت اخويا اللي هو من الاب ده ان انا هعمل له، هأذيه على قد ما اقدر في حياته يعني. he would feel my hatred like a web on his back. هيحس بكراهيتي زي الكرباج اللي نزل على ظهره. I paid Fagin to trap Oliver into a life of crime. دفعت فلوس لفيجن، ده مانكس طبعا اللي بيتكلم بقى، عشان يجر أوليفر معاه لحياة الجريمة. but then he escaped، ولكن أوليفر هرب منه. and that stupid interfering girl Nancy talked to you. والبنت الغبية اللي اسمها نانسي اتكلمت معاك. if I had the chance، لو كان عندي الفرصة I would have finished what I had begun. لو كانت عندي الفرصة كنت نهيت اللي أنا بدأته. Monks stared at Oliver and his lips moved in a silent curse. مانكس قعد يبرق لأوليفر شوية، وبعدين شفايفه اتحركت كده ان هو بيشتمه بس في سره يعني من غير ما يتكلم. كيرس اللي هي اللعنة او الشتيمة يعني. and the locket and ring asked Mr. Brownlow. قال له طيب وبالنسبة للسلسلة والخاتم راحوا فين؟ فمانكس قال له I bought them from Mr. and Mrs. Bumble. زي ما عرفنا طبعا لما اشتروا منهم ورموهم في النهر وقال لهم ما شفتنيش ولا شفتكوا والكلام ده. فبقول له انا اشتريتهم من Mr. and Mrs. Bumble who had stolen them from the nurse. اللي سرقوهم اصلا من الممرضة who had stolen them from Agnes. هم سرقوهم من الممرضة يعني، هي كان مع أجنس، الممرضة سرقتهم من أجنس، هم سرقوهم من الممرضة اللي سرقتهم من أجنس وباعوهم لمانكس اللي مانكس رماهم في النهر بعد كده. ودنك منين يا جحا؟ تاني، السلسلة والخاتم كانوا مع أجنس، الممرضة اللي كانت معاها وهي بتموت سرقتهم منها.
لما جت تموت الممرضة بقى بعدها بكام سنة لو احنا فاكرين، بعتت لميسيس بامبل وقالت لها انا عايز اتكلم معاكي وبتاع، وحكت لها على السر ده. ميسيس بامبل خدتهم وخلتهم عندها. بعد كده لما مستر بامبل قابل مانكس، ومانكس بدأ يحكي له الموضوع ده، مستر بامبل راح كلم مراته، فمراته قالت له ان هي معاهم، فخدوها وراحوا باعوها لمانكس، ومانكس رماها في النهر وخلصنا منهم. لو مش فاهمين ممكن ترجعوا الحتة دي تاني. المهم يا سيدي، I have already told you how I threw them in the river. وانا قلت لك اصلا، مانكس طبعا اللي بيتكلم، انا قلت لك ان انا رميتهم ازاي في النهر. مستر براونلو turned to Rose. فمستر براونلو لف وشه كده ناحية روز، قال لها I have one more thing to explain, he said to the girl. قال لها في حاجة كمان عايز اشرحها او عايز اوضحها لكم. I don't know if I have the strength to hear it now, she murmured, having heard so much already. فأجنس قالت له، روز قصدي، قالت له لا انا ما عدتش، انا مش عارفه انا اقدر استحمل ان انا اسمع اكتر من كده ولا لا، انا سمعت بما فيه الكفايه يعني. مستر براونلو put his hand under her arm. فمستر براونلو حط ايده تحت دراعها كده، اللي هو مسكها من دراعها. You have great deal of courage dear child, he said kindly. فبيقول لها يا بنتي، يا عزيزتي، انت عندك كمية شجاعة كبيرة جدا. He turned to monks. Do you know this young lady sir? وقام لافف تاني كده لناحية مانكس، قال له انت تعرف البنت الجميلة دي يا سيدي، على مانكس يعني. فمانكس قال له يس، ايوه اعرفها. فروز قالت له I don't know you faintly، اللي هو ايه، بضعف شوية كده او بشحوب او بصوت واطي. I don't know you، انا معرفكش. فقال له the father of poor Agnes had two daughters said Mr. Brownlow. فمستر براونلو بيقول لها ابو اجنس، اللي هي اجنس دي اللي هي ام اوليفر تويست، كان عنده بنتين. زي ما قلنا كانت اجنس عندها 19 سنه، وكان في بنت تانية كان عندها سنتين او ثلاثه. لو انتوا فاكرين كنا لسه قايلين في شابتر 13. What happened to the other one who was only a young child at the time. يا ترى ايه اللي حصل بقى للبنت التانية اللي كان لسه عندها سنتين تلاتة دول؟ احنا عرفنا ان اجنس خلاص حملت في اوليفر تويست وهربت من البيت وراحت ولدت في الملجأ ده، وماتت وهي بتولد وخلاص. البنت التانية بقى، when Agnes disappeared replied Monks. فمانكس رد عليه قال له لما اجنس اختفت her father changed his name and moved to a lonely place in Wales. ابوها غير اسمه وراح نقل في مكان منعزل شوية في حتة اسمها ويلز في انجلترا برضه، where no one would know about the family shame. هناك محدش يعرف حاجة عن الخزي أو العار اللي حصل للعيلة دي. He died very soon afterwards. مات بعدها على طول. And this young daughter was taken in by some poor people. والبنت الصغيرة ديت بعض الناس الفقراء خدوها ربوها عندهم. My mother hated Agnes and everybody connected with her. أمي كانت بتكره أجنس وأي حد له علاقة بيها. She hunted for this young sister and made sure that her life would be unhappy. فضلت تحارب عشان البنت الصغيرة دي، وحاولت إن هي تعمل أي حاجة عشان تتأكد إن البنت دي هتعيش حياة تعيسة، بس هي البنت ما عملتلهاش حاجة عشان بس أخت أجنس يعني. She told the poor people who had taken her in that the girl was illegitimate and that she came from a bad family with an evil reputation. قال لهم ان البنت دي لقيطه ملهاش اهل يعني، وان البنت دي كمان جت من عيله سمعتها وحشه وهدروك وبتاع، راحت للناس الفقراء اللي كانوا بيربوها يعني، قال لهم البنت دي ملهاش اهل وجايه من عيله سمعتها وحشه وبتاع، وهتجيب لكم الخزي والعار انت كمان. So the child led a life of miserable poverty. فالبنت دي طبعا عاشت حياه من الفقر المدقع يعني زي ما بيقولوا until Mrs. Maylie saw her by chance. لحد ما ميسيس مايلي شافتها بالصدفة. Pitied her، عطفت عليها and took her home وخدتها معاها البيت. And do you see this young sister now? asked Mr. Brownlow. فمستر براونلو قال له شفت بقى البنت الصغيرة دي دلوقتي بقت عاملة ازاي؟ قال له yes standing by your side. ايوه خلاص واقفة جنبك يا سيدي، شفناها وعرفنا ان انتوا انقذتوها من الفقر يا كمان. Rose could hardly speak. So Oliver is my nephew. يا نهار ابيض، روز مش قادره تتكلم طبعا، لان روز هي كمان زي ما قلنا لما كان ابن ميسيس ميلي بيقول لها ان هو عايز يتجوز روز، قالت له لا انت مش عارف ظروف ولادتها وان هي جايه ومن عيله كلام من ده، فدي حاجه هتاثر عليك وعلى مستقبلك وبتاع. عرفنا بقى روز كان ايه اللي عامل فيها كده من الاول برضه. طلعت روز في الاخر تعتبر خالة، مش تعتبر، هي خالة اوليفر تويست. وسبحان الله الاتنين مانكس هو اللي اذاهم، والاتنين ميسيس مالي هي اللي رجعتهم وعملت لهم اعتبار وعيشتهم معاها. ليك الجنة يا بنتي والله.
I can never call you aunt, cried Oliver. You will always be my own dear sister. لا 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 لا، أنا مش عمري ما هنديكي خالتي، أنت هتفضلي دايما أختي العزيزة الغالية عليا. ده طبعا أوليفر بيكلم روز. They ran into each other's arms, both of them crying in their happiness. هما الاتنين طلعوا يجروا، حضنوا بعض جامد قوي، هما الاتنين بيعيطوا من كتر الفرحة اللي هما فيها. اتنين ملهمش أهل فجأة لقوا لهم أهل ولقوا لهم أصل ولقوا لهم عيلة وطلعوا كمان قرايب يعني، فطبعا حاجة سعيدة جدا. A father, sister and mother had been lost and gained. قال لهم أب وأخت وأم ضاعوا ولقيناهم تاني. And it was too much for one evening. وده طبعا حاجات كتير قوي إن احنا نلاقيها في ليلة واحدة إن احنا نخلص الألغاز دي كلها. فازر طبعا اللي هو ابو ديفيد وابو ابو اوليفر، قصدي ابو اوليفر وابو روز، عرفنا مين ابو اوليفر ومين ابو روز. سيستر طبعا عرفنا مين اخت روز اللي كانت بتدور عليها، وعرفنا مين اخت اجنس الصغيره راحت فين بعد كده. ومازر طبعا اللي هي اجنس اللي عرفنا بعد كده ان اوليفر مين مامته هي كمان. فطبعا كل ده الغاز كتير قوي بالنسبه لليله واحده يعني، فده حاجه كبيره جدا. They stood for a long time in silence and the others left them alone. فضلوا واقفين هما الاتنين فترة طويلة جدا في صمت ما بيتكلموش، والباقيين سابوهم وطلعوا. The court was full of faces. المحكمة أو القعدة دي كانت مليانة وشوش كتير. From every corner all eyes were on one man, Fagin. خلاص طلعنا بقى من هنا. المشهد اللي بعده في المحكمة، فبقول لك المحكمة مليانة وشوش كتير جدا، ناس كتير قاعدين جدا في المحكمة، كلهم باصين على فيجن بعد ما اتقبض عليه طبعا وراح المحاكمة بقى. In front of him, behind, above, below, he seemed surrounded by staring eyes. العينين اللي بص عليه او الناس اللي بص عليه كانت في كل حتة، تحس ان هي وراه وقدامه وجنبه وتحته وفوقه، كل الناس بص عليه كأنه كان محاط بالعينين أو بالناس اللي بتبحلق له دي. Not one of the faces showed any sympathy towards him. مفيش ولا واحد بقى من الناس اللي باصين عليه دول كلهم كان عنده ذرة تعاطف ناحيته. All were determined that he should hang. كلهم مصممين ومصرين إن الراجل ده لازم يتعدم. At last there was a cry of silence and everyone looked towards the door. فجأة أو في النهاية سمعنا صرخة صمت، اللي هو الراجل الحاجب اللي بيطلع يقول لك محكمة، هو ده. وبعد كده كل الناس طبعا بصوا ناحية الباب. The jury returned. هيئة المحلفين بقى أو هيئة القضاة يعني، اللي هو القاضي والمستشارين اللي معاه، رجعوا and passed close to Fagin. وبصين على فيجن كده. عدوا بالقرب من فيجن. He could tell nothing from their faces. ما قدرش يفهم حاجة من تعبيرات وشهم يعني. He could have been made of stone. They could have been made of stone. كأن وشوشهم معمولة من الصخر، مش باين عليها أي ملامح، لا هم هيعدموه ولا هيسيبوه ولا هيحبسوه ولا إيه بالظبط. مفيش أي expressions على وشهم يعني. Then there was complete stillness. Not a whisper, not a breath. Guilty. فجأة كده بعد كده بقى في صمت تام وهدوء تام، مفيش همس مفيش نفس، وفجأة المحلفين قاموا طالعين عاملين لك guilty، مذنب. The whole court rang with a great shout. كل الناس اللي في المحكمة طبعا، المحكمة رنت من كتر الناس اللي فرحانين والصياح والبتاع. echoing through all the rooms as the crowd ran out of the building to tell all the people waiting outside. الناس بدأت تطلع من كل الأوض ومن كل البيبان بتاعة المحكمة، تطلع تجري في الشارع عشان تقول لكل الناس اللي واقفين بره المبنى إن فيجن اتحكم عليه بالإعدام. The news was that he would die on Monday. خلاص المحكمة قررت إن هو هيتعدم يوم الاثنين. فيجن thought of nothing but death that night. فيجن طول الليل ما فكرش في حاجة للموت. He began to remember all the people he had ever known who had been hanged. بدأ يفكر في كل الناس اللي كان يعرفهم قبل كده، اللي عرفهم في حياته واللي اتعدموا بعد كده. He could hardly count them. ما كانش قادر يعدهم من كترهم. They might have sat in the same prison cell as he was now. ويا ترى الناس دول كانوا في نفس الزنزانة. هو قاعد بيفكر بينه وبين نفسه يعني، يا ترى الناس دول كلهم اللي اتعدموا دول اللي كنت أعرفهم في حياتي كانوا في نفس الزنزانة؟ ممكن يكونوا هم كمان كانوا في نفس الزنزانة دي قبل ما يتعدموا. He thought about death by hanging. فضل يفكر في الموت بالشنق. The rope، حبل المشنقة. The cloth bag over the head. الكيس بتاع الكيس القماش اللي بيلبسوه في دماغه وهم رايحين يعدموه ده. The sudden change from strong men to bundles of clothes. والتغير المفاجئ من راجل
قوي واقف على رجله كده، اللي تحس ان هو بعض الهدوم اللي متعلقة hanging at the end of a rope. طبعا بعد ما بيتشنق طبعا اعصابه بتسيب وجسمه بيسيب، فبيبقى عامل زي كأنك معلق قماشة في الهوا كده، بيتمايل ويتأرجح مع الهوا رايح جاي يعني. As his last night came، ومع قدوم ليلته الأخيرة، despair seized Fagin's evil soul. بدأ اليأس يسيطر على روح فيجن الشريرة. He couldn't sit still، ما قدرش يقعد ثابت مكانه. and hurried up and down his small cell، وفضل رايح جاي في الزنزانة الصغيرة بتاعته، gasping with terror، وهو بيرتعش من كتر الرعب. his eyes flashing with hate and danger، وعينيه بتلمع من كتر الكره والغضب اللي هو فيه. Then he lay trembling on his stone bed. وبعد كده قعد بيرتعش من كتر الخوف على السرير الصخري اللي كان عليه. and listened to the clock striking the hour، وقعد يسمع صوت الساعة وهي كل ساعة طبعا اللي هي ايه، ساعة ما بيعدي ساعة اللي هو صوت الساعة، دقة الساعة ده. where would he be when those hours came round again؟ يا ترى هيبقى فين لما الساعة دي تلف تاني، أو لما نفس الوقت ده يجي تاني بكرة. in the middle of that Sunday night، وفي نص اليوم يوم الحد بالليل، Mr. Brownlow and Oliver were allowed to enter the prison. تم السماح لأوليفر تويست ومستر براونلو إن هما يخشوا السجن. Several strong doors were unlocked، بعض البيبان القوية اتفتحت. and eventually they entered Fagin's cell، وفي النهاية وصلوا للزنزانة اللي فيها فيجن. The old robber was sitting on the bed whispering to himself، his face more like a trapped animal's than a human's. الراجل كان قاعد، الحرامي الكبير لو العجوز طبعا مقصود بيه فيجن، قاعد على السرير بتاعه وبيهمس لنفسه بيكلم نفسه. وشه كان عامل زي وش الحيوان اللي داخل المصيدة بالظبط، مش وش بني آدم من كتر الرعب اللي هو فيه. You have some papers, Fagin said Mr. Brownlow quietly, which were given to you by monks to look after. قال له مستر براونلو بيكلم فيجن، بيقول له انت يا فيجن في ورق معاك، بعض الأوراق مونكس اداها لك تخلي بالك منها، فأنا عايز الورق ده يعني. ففيجن قال له it's a lie، كدب، not looking at him I haven't got any. هو ما بيوصلوش، بص الناحية التانية كده، بقول له لا مفيش حاجة، أنا ما معيش ورق ولا حاجة. فمستر براونلو قال له for the love of God، يعني بالله عليك يا أخي، very seriously، هو بيتكلم بحزم شوية. don't lie to us now، ما تكدبش علينا دلوقتي. on the night before your death، انت خلاص هتموت الصبح، ميت على الدنيا في ايه يعني. you know that Sykes is dead and Monks has confessed. انت عارف ان سايكس مات خلاص ومونكس اعترف بكل حاجة. where are the papers؟ انجز يا عم، الورق فين؟ اعمل حاجة في عدلة في حياتك يعني. ففيجن عمل له ايه؟ I will tell you Oliver، انا هقول لك يا اوليفر. come here، تعال لي هنا. he whispered to him، وهمس لأوليفر كده. they are in a bag up the chimney in the front room at the top of the house but I want to talk to you my dear. قال له الورق ده هتلاقيه في شنطة متعلقة في المدخنة من فوق على سطح البيت يعني، بس انا عايز اتكلم معاك لوحدك يا عزيزي. طبعا بيكلم اوليفر، فاوليفر قال له yes will you pray with me، ممكن تصلي معايا. ففيجن عمل له ايه؟ outside بره pushing the boy in front of him towards the door، وهو بيزق آه اوليفر معاه عشان يطلعه بره الباب ناحية الباب. قال له say I have gone to sleep they will believe you can take me out with you when you go. طبعا فيجن اتجنن من كتر الرعب اللي هو فيه، فقال له ايه؟ قول لهم ان انا نمت وهم هيصدقوك، تمام، وانت ممكن تاخدني معاك وانت طالع بره يا اوليفر. The old man's eyes shone with a mad light، عينين الراجل كانت بتلمع لمعة جنون. It's no good said Mr. Brownlow taking Oliver's hand. فمستر براونلو قام ماسك ايد اوليفر كده من الراجل المجنون ده، قال له لا كده مش كويس. He has gone too far، الراجل ده خلاص راحت منه يعني، اتجنن. and we can never reach him now، خلاص ما عدناش نقدر نوصل له دلوقتي او نعمل له حاجه يعني. the cell door opened، باب الزنزانه اتفتح. and as the visitors left، وساعة ما الزوار طلعوا اللي هو طبعا أوليفر ومستر براونلو، فيجن started struggling and fighting with his guards، بدأ فيجن يتخانق ويتعارك مع الحراس بتوعه. screaming so loudly that the prison walls rang with the sound، وبدأ يصرخ بصوت عالي جدا لدرجة إن جدران السجن رنت من كتر الصوت ومن كتر الزعيق. They left the prison building in the gray light of dawn،
أوليفر ومستر براونلو طلعوا من السجن مع الضوء الخافت بتاع الفجر ده. Outside in the street huge crowds were already gathering. بره في الشارع بقى كان في حشد كبير جدا من الناس بيتجمعوا joking and laughing، وهم قاعدين يقولوا نكت ويضحكوا and pushing to get the best places near the great black platform where the rope hang ready for its morning's work. وهم بيحاولوا كمان يدوروا، كل واحد بيحاول يدور على أحسن مكان يقدر يقعد فيه جنب المنصة اللي معمولة ومتعلق فيها حبل المشنقة بيجهز لشغل الصبح اللي هو طبعا لإعدام فيجن يعني. فكلهم عايزين يتفرجوا وكل واحد بيدور على أحسن مكان ممكن يشوف فيه فيجن وهو بيتعدم. Less than 3 months later، بعدها ب3 شهور أو أقل من 3 شهور، روز مارد هاري ميلي. روز اتجوزت هاري ميلي. طبعا في الأول كانت ميس ميلي موافقة، رافضة قصدي، لأن طبعا زي ما قلنا كان عندها مشاكل مع روز وتاريخ روز وعيلتها وكلام من ده. دلوقتي خلاص ما عادش في مشكلة، وروز وهاري وروز بيحبوا بعض، فخلاص صوت يعني جوزوا. For her sake Harry had abandoned his political ambitions. وعشان خاطرها كمان هاري اتنازل عن كل طموحاته السياسية اللي كان عايز يعملها and had become a simple man of the church، واشتغل راجل بسيط في الكنيسة. There was no longer any mystery about Rose's purse. خلاص ما عادش فيه أي ألغاز تخص ولادة روز. But even if there had been Harry wouldn't have cared. بس حتى لو لسه فيه ألغاز أو لسه فيه مشاكل بالنسبة لولادتها، خلاص هاري ما عادش شاغل باله وما عادش بيهتم. They lived next to the church in a peaceful village. عاشوا جنب الكنيسة وقريب من الكنيسة في قرية جميلة جدا وهادية. Mrs. Maylie went to live with them. ومسز ميلي راحت تعيش معاهم and spent the rest of her days in quiet contentment. وعاشت معاهم اللي باقي لها في الحياة وهي في هدوء وسعادة ورضا. contentment اللي هو الرضا يعني أو القناعة. Mr. Brownlow adopted Oliver as his son. Mr. Brownlow اتبنى أوليفر كابن ليه. They moved to a house in the same quiet village. وراحوا هما كمان عاشوا في بيت في نفس القرية الهادية دي and were just as happy، وكانوا مبسوطين جدا وسعداء. Dr. Losberne discovered suddenly that the air in Chertsey didn't suit him. ودكتور لوسبرن اكتشف فجأة كده بعد السنين دي كلها إن الهواء اللي موجود في تشيرتسي البلد اللي كان عايش فيها ما كانش مناسب ليه. In less than 3 months he too had moved to a cottage just outside the village. هو كمان اتنقل بعدها ب3 شهور بالظبط لكوخ على حدود القرية اللي هم كانوا عايشين فيها دي. Where he took up gardening and fishing with great energy and enthusiasm. راح كمان واشتغل في الجاردنينج كشغال كبستاني يعني والصيد، وكان يعني الموضوع ده كان فيه بالنسبة له جميل جدا يعني، وكان فيه حماسة كبيرة بالنسبة له. Mr. Brownlow suggested that half the remaining money from the well should be given to monks and the other half to Oliver. ومستر براونلو قرر أو اقترح إنه نص الفلوس اللي فاضلة من الوصية مانكس ياخدها والنص التاني أوليفر ياخدها. Although by law it should be all have gone to Oliver alone. على الرغم من إن هي قانونا المفروض إن الفلوس كلها تروح لأوليفر، بس هو يعني مش عايز يبقى فيه طغينة وكلام من ده، فلا قال لك نقسم الفلوس بالنص. Oliver was glad to accept the suggestion. أوليفر كان مبسوط إن هو يقبل الاقتراح ده. Monks went off with his money to the other side of the world. Monks سافر بفلوسه للجزء الآخر من العالم، ساب البلد كلها، ساب إنجلترا كلها. مانكس خد فلوسه وراح ساب البلد كلها، ساب إنجلترا كلها وراح لجزء آخر من العالم خالص. When he spent it quickly and was soon in prison for another act of fraud. وهناك صرف الفلوس كلها ورجع فقير تاني ودخل السجن تاني بتهمة النصب والاحتيال يعني. In prison he became ill and died. ودخل السجن تعب ومات. The remaining members of Fagin's gang died in similar ways in other distant countries. بقية أفراد عصابة فيجن ماتوا برضو بطرق متشابهة زي فيجن يعني في دول تانية مختلفة. All except Charlie Bates, who turned his back on his past life of crime and lived honestly as a farmer. كلهم ما عدا تشارلي بيتس، ده الوحيد اللي أدار ظهره لحياة الجريمة وعاش حياته كمزارع
مسالم وأمين. نوا كلايبول، نوا ده اللي كان شغال مع اوليفر تويست عند الحانوتي وكان بيضربه، وبعد كده راح وقال لهم انا نفسي ابقى حرامي يا جدعان، وراح عند فيجن وبتاع، اللي كان نقل لفيجن اخبار نانسي لما راحت قابلت مستر براونلو. ايوه هو ده بقى. نوا كلايبول was given a free pardon for telling the police about فيجن. نوا كلايبول ده خد عفو، باردون اللي هو العفو يعني، او ان هم خلاص اطلقوا سراحه لان هو اخبر البوليس عن فيجن، هو اللي قال لهم ارشدهم عن فيجن يعني. he soon became employed as an informer for the police، وتم تعيينه بعد كده كمخبر للبوليس، spying on people and telling the police about anyone who had broken the law، ان هو يتجسس على الناس ويروح يحكي للبوليس على اي حاجة او على اي حد يعمل حاجة مخالفة للقانون. هو بيحب يتجسس، سبحان الله، ما تفهمش ليه. Mr. and Mrs. Bumble lost their jobs and became poorer and poorer, eventually living in poverty in the same workhouse that they had once managed. مستر ومسز بامبل خسروا وظائفهم طبعا، اترفضوا هما الاتنين وراحوا اشتغلوا، وبدأوا يبقوا أفقر وأفقر وأفقر لحد ما خلاص ما عادوش لاقيين ياكلوا، فراحوا عاشوا في الملجأ اللي كانوا في يوم من الأيام بيديروه هما الاتنين، بقوا عايشين فيه كفقراء ملهمش ملجأ يعيشوا فيه، يعني ملهمش مكان يعيشوا فيه. In that quiet country village the years passed peacefully. في القرية بقى الهادية اللي كان عايش فيها أوليفر ومس ميلي ودكتور لوسبرن ومستر براونلو وهاري ميلي وروز كمان، الأيام عدت بسلام وبهدوء. مستر براونلو filled the mind of his adopted son with knowledge, and as he watched the boy grow up he was reminded more and more of his old friend Oliver's father. مستر براونلو ملا مخ ابنه المتبنى اللي هو أوليفر طبعا بالعلم والمعرفة، ومع مرور الأيام وهو بيشوف ابنه ده اللي هو أوليفر بيكبر أكتر وأكتر، بدأ أوليفر يفكره أكتر وأكتر بأبوه اللي كان صاحب مستر براونلو زي ما عرفنا قبل كده. The two orphans، الاتنين اليتامى اللي هم روز وأوليفر، led lives that were truly happy. عاشوا حياة كانت سعيدة، هما الاتنين قدروا يعملوا حياة أو يأسسوا لنفسهم حياة سعيدة ويعيشوها. The hardship that they had once suffered had left no bitterness in their gentle souls. نسوا من كتر أرواحهم، ما هي أرواح لطيفة وأرواح نظيفة زي ما بيقولوا صافية، والعيشة اللي هم عاشوها نستهم كل المصاعب والمآسي اللي عاشوها في حياتهم قبل كده، وما سابتش أي طغينة في أنفسهم. And all their lives were showed the mercy and kindness to others that God himself shows to all things that breathe. وبدأوا هما الاتنين يعملوا حياة أو يعيشوا حياة كلها رحمة وطيبة للآخرين نفس الرحمة والطيبة اللي ربنا كان أو اللي ربنا بيعملها لأي كائن حي. هم كانوا برضو بيعطفوا على كل الناس وعايشين بطيبة ونفوس صافية وضمائر نظيفة، وكل الأشرار اللي في القصة ماتوا وكل الأخيار اللي في القصة بقوا كويسين، وخلصت القصة الحمد لله. بقالنا 3-4 شهور شغالين فيها لحد ما خلصنا ال14 شابتر بتوعها، فالحمد لله يعني. وكده أعزائي المشاهدين، أعزائي المستمعين والمشاهدين برضو، يعني يكون خلص قصة أوليفر تويست الحمد لله. ويا ريت لو حد عنده سؤال يكتبه لي في الكومنتس، ولو حد محتاج حاجة تانية أو في قصة تانية مقررة عند أي حد في أي مرحلة يبعت لي اسمها أو يبعت لي نسخة PDF منها لو مش موجودة على النت أو كلام من ده، وأنا إن شاء الله أشرحها له وأنزلها له. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.